السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما انتم شايفين شكل الفراخ بتاعتنا عامل ازاي، المقرمشة الكنتاكي او البروستد. حاجة تحفة ومستوية من جوه واللون زي ما انتم شايفين، وكمان الشكل الخارجي بتاعها. تابعي معايا الوصفة للاخر علشان هديكي احلى نتيجة للفراخ المقرمشة او الكنتاكي، وكمان هتكون مستوية وبيضة من جوه كده، ما فيهاش ولا نقطة دم ولا اي حاجة خالص. اول حاجة بنسمي الله ونصلي على الرسول. انا عندي اجنحة دجاج ده كيلو ب65 جنيه. انا بفتحه زي ما انتوا شايفين كده، وبحطه في محلول النقع بتاعنا لمدة 6 ساعات اقل حاجة او يوم. ممكن تجيبيها من قبلها بيوم وتعمليها وتسيبيها في التلاجة. بعد ما عملنا محلول النقع انا جبت الفراخ وبيتها. بعد ما بيتها انا طلعتها وغسلتها زي ما انتوا شايفين كده، واحط فيها البهارات بتاعتي: بصل بودر، توم بودر، بهارات فراخ، كاري، بابريكا، ملح، فلفل اسمر، وكمان معلقة صغيرة كبيبة صيني، وبحط عليها كوباية مية زي ما انتوا شايفين كده، وربع كوباية من الخل. انا هقلبهم كويس جدا علشان البهارات كلها تختلط مع بعضها مع المية. الخلطة دي يا بنات حلوة جدا جدا جدا، لو انت سبتيها من قبلها بيوم كمان في التلاجة هتدخل جوه الفراخ من جوه خالص. انا عايزة اقولك كمان، انا لما جيت غسلت الفراخ الورق اللوري انا ما رميتهوش صراحة، علشان عايزة احطه في التتبيلة دي معاهم. عايزة الفراخ تستوي معاكي وتبقى حلوة من جوه وبيضة، خليها في التتبيلة دي لمدة يوم. حلوة جدا جدا. لو عندك عايزة تضيفي خل ضيفي، يعني انا كان الخل ما ضفتهوش صراحة، نسيته. كده انا زودت كمان شوية مية. انا عايزة الخلطة تتغطى كويس علشان تبات فيها ليلة كاملة في التلاجة. وانتي وبتبيتيها ليلة، يعني كل كام ساعة كده او كل ما تفتحي التلاجة حاولي تحركي الفراخ من فوق لتحت، علشان البهارات بتكون راسية من تحت في العلبة. وهنغطيها ونسيبها بقية الليلة في التلاجة زي ما احنا قلنا. هنجيب بعد كده الدقيق بتاعنا ونحط عليه نشا، يعني 3 كوبايات دقيق عليهم كوباية الا ربع نشا او نص كوباية نشا. هنجيب نفس البهارات اللي احنا حطيناها في الاول هي هنضيفها تاني، وهنجيب عليهم معلقة من البيكنج باودر. البهارات بتاعتنا تاني علشان ما تنسوش: معلقة كبيرة من البهارات الفراخ، معلقة كبيرة من الكاري، معلقة بابريكا، معلقة بصل بودر، معلقة توم بودر، معلقة فلفل اسمر، ومعلقة ملح، وكمان ربع معلقة او معلقة صغيرة من الكبيبة الصيني. الكبيبة الصيني خلي بالك بتخلي طعمها حلو جدا. هنا احنا بنقلب الدقيق وهناخد شوية منه في طبق تاني واسع، وهضيف عليه كوباية من المية. الكوباية دي عاملة كده ليه؟ لان الكوباية دي كان فيها النشا، فانا اخدتها هي وزودت بيها مية. هنحرك الخليط بتاعنا كده زي ما انتوا شايفين. ما تنسوش تحطوا معلقة من البيكنج باودر. هنضيف المية زي كده. انا عايزة العجينة بتاعتي سايلة او زي عجينة الكيكة، بس اخف شوية كمان من عجينة الكيكة. تمام. مش خفيفة خالص، يعني اخف شوية صغيرة. هنفضل نقلب فيها كده كويس خالص. انا حاسه بس ان الخليط بتاعي قليل، هزود شويه وهزود شويه ميه علشان الفراخ بتاعتي محتاجش للخليط ده تاني ويخلص واعمل تاني من الاول. فانا قلت من الاول كده هاخد معلقه دقيق او معلقتين تاني وازود بيهم الخليط. بس اللي وصلت لحد هنا معايا يا ريت ما تبخلوش عليا باللايك وتدعموني. حاولوا كده تعملوا لايكات، عايزين الفيديو يرتفع. زي ما انتم شايفين كده هنفضل نحرك فيه لحد ما الخليط يدوب تماما تماما. بعد كده احنا طلعنا الفراخ بتاعتنا من التلاجة. عايزة اقولك ريحتها بسم الله ما شاء الله عليها حلوة جدا جدا جدا. هنطلع الفراخ. اول حاجة انا بحط الفراخ بعد ما بطلعها ما بنشفهاش، بحطها في الدقيق. اوعي تحطيها في الخليط السائل، هيفك معاكي في الزيت. لكن لما تدخليها في الدقيق الاول وبعد كده في الخليط السائل، الطبقة دي بتمسك في الفراخ. زي ما انت شفتي في اول الفيديو انا حمرتها والطبقة ما طلعتش معايا خالص في الزيت وما فكتش مني. اهم حاجة اغطيها كويس بالخليط السائل، وبعد كده بغطيها في الدقيق. ويا ريت يكون علبة الدقيق اللي احنا هنعمل فيها علبة كبيرة، وتفضلي تريحي نفسك كده وتفضلي تقلبي فيها كده من فوق لتحت.
مش هتعرفي، هتجيبي علبة كبيرة او طبق كبير واسع وتحطي فيه الدقيق بالخليط اللي احنا قلنا عليه والنشا، وتقلبي فيها من فوق لتحت لمدة 10 مرات لحد ما يعمل معاكي الحركات اللي هي من بره او التعريجات دي اللي من بره زي ما انتم شايفين كده. وهتكها كويس، هفضل اخبط فيها اخبط فيها اخبط فيها كده لحد ما اتك كل الدقيق اللي جواها كده ايه. وتشوفوا الرسمة اللي انتوا شايفينها دي، كمية زيت محترمة على البوتاجاز ويكون سخن. اول ما انزل فيها الفراخ هديها 5 دقايق او اقل كمان، ممكن 2.5 دقايق واروح موطيه النار. هنا دي القطعة التانية بتاعتنا، هنجيبها زي ما قلنا في الدقيق، وبعد الدقيق في الخليط بتاعنا السايل ده كده اهو. بس ما تنسوش اللايك يا حلوين، انزلي دلوقتي واعملي لي لايك على الفيديو. هنطلعها ونحطها في الدقيق، وزي ما قلنا هنقلبها من فوق لتحت 10 مرات او نقفل عليها العلبة ونفضل نحرك نهز في العلبة كده من فوق لتحت زي ما انتوا شايفين كده. هنفضل ايه نحركها كتير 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 لحد ما تدينا الرسمة اللي احنا عايزينها دي. بصوا الرسمة تحفة تحفة تحفة. هنفضل نتك فيها كده او نخبطها لحد ما تعمل معانا الرسمة دي. هنا الفراخ مش عايزة اقولك عليها، بسم الله ما شاء الله على شكلها، حلوة جدا جدا. انا ما غطيتش الحلة بتاعتي او الكسرولة لان الزيت كتير، فلما الزيت بيكون كتير فالفراخ بتستوي معايا كويس من جوه، وما بيبقاش فيها دم، وما بتبقاش لونها كاتم كده من جوه، بيبقى لونها ابيض زي ما انتوا شفتوها في اول الفيديو. انا بس بحاول اوسع مكان للقطعة التانية بتاعة الفراخ. احنا قلنا هنسيبها 2.5 دقايق على اول ما نحطها، ونروح ايه نوطي النار ونقلبها الناحية التانية. هنا انا حطيت اختها جنبها زي ما انتوا شايفين كده، وخلاص دي استوت الاولانية، وهحاول اطلعها زي ما انتوا شايفين. بس المسكة بتاعتي رخمة جدا، بتفلت مني الحاجة بصراحة غلسة. انا بطلعها يا بنات في مصفى، ما بطلعهاش على مناديل ولا على طبق، لازم في مصفى. اهم حاجة تطلعيها في مصفى علشان تصفي الزيت منك كويس. ودي القطعة التانية انا هقلبها على الناحية التانية زي ما انتوا شايفين كده، هي خلاص اخدت لون من تحت، وهحولها على الناحية التانية وهروح موطية عليها النار علشان تستوي معايا براحتها زي ما انتم شايفين كده. هنا احنا كده دي القطعتين، وهنا كمان قطعتين، وفي لسه قطعة في العلبة هناك لسه هعملها زي ما انتم شايفين كده. وده الرز البسمتي اللي انا بعمله، بحط عليه بهارات فراخ، وبحط عليه كاري، واي بهارات عندك حلوة بتحبيها بتروحي تحطيها على الرز. اللي عايزة طريقة الرز تكتب لي في الكومنتات. هنا زي ما انتوا شايفين الشكل بيتحدث عن نفسه، حاجة حلوة جدا جدا، وطعمها مش عايزة اقولك بصراحة الطعم حلو جدا. يعني انا بصراحة جوعت تاني، يعني طعمها حلو كده. بصي شكلها عامل ازاي، حلوة جدا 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 مقرمشة. اسمعي بقى صوت القرمشة بتاعتها، انا بخبطلك عليها علشان تسمعي الصوت عامل ازاي. حاجة حلوة، حاجة نظيفة، حاجة انتي عاملاها في البيت، متأكدة منها، متأكدة ان الفراخ بتاعتك دي انتي اللي مشتريها قدام عينك، مش فراخ متلجة من زمان او ليها فترة في الفريزر او ما تعرفيش مصدرها ايه. فرحي ولادك واعملي لهم الفراخ المقرمشة او الكنتاكي في البيت. زي ما انتوا شايفين كده الطبقة ماسكة، ما فكتش، وهقطعها معاكي. بصي انا حتى وبقطعها برضو الطبقة عاملة ازاي. بصي بقى اللحم فيها من جوه ابيض، ومفيش ولا حتة دم ولا اي حاجة خالص. اللي وصلت معايا لحد هنا ما تنساش تصلي على الرسول وتذكروا الله كتير وتدعموني وتشتركوا في القناة وتعملوا لايك. والسلام عليكم ورحمة الله.